مشاهدينا، هي صورة تثبت أو فيديو يثبت أن الطائرة تم إصابتها في الجو. بعد ذلك سقطت. إذن ما يدعم التصريحات الكندية وأيضا الأمريكية للاشتباه في أن الطائرة الأوكرانية قد جرى إسقاطها. إذن مرة أخرى كما نتابع معكم في هذه الصور التي وردت قبل قليل، هناك اشتعال أو انفجار حصل في جسم الطائرة ظاهر بشكل واضح في هذا الفيديو مرة أخرى. إذن ومن ثم بدأت الطائرة بالسقوط. العديد من المحللين والخبراء في مجال الطيران أكدوا أن هناك عدة عوامل تدعم فرضية أن الطائرة بالفعل قد جرى إسقاطها، بالنظر إلى أن الطيار لم يبلغ برج المراقبة بحصول أي عطل فني، وبأن الطائرة كانت قد أقلعت من المطار في طهران. إذا كان سجل أي خلل فني فإن بإمكانها العودة مرة أخرى، يقول خبراء في مجال الطيران. هذه الصور الآن الجديدة من زاوية أخرى للطائرة ترصد بالفعل حصول انفجار يرجح على أنه قد تم ضرب هذه الطائرة وإسقاطها. الحديث الآن إذا ما كانت إيران قد أسقطتها عن طريق الخطأ بإطلاق صاروخ عن طريق الخطأ ساعات بعد إطلاق مجموعة من الصواريخ الباليستية على قواعد أمريكية في الأراضي العراقية انطلاقا من الأراضي الإيرانية، أم كان هناك تعمد في إسقاط هذه الطائرة الأوكرانية التي إذن سقطت وتوفي على إثر سقوطها 176 شخصا غالبيتهم من الجنسية الكندية. إذن مشاهدينا، هذه الصور نذيعها عليكم كما وصلتنا قبل قليل. لا أعلم إذا كان هناك أي صوت ربما يؤشر إذا كان هناك صاروخ. دعونا نستمع للصوت الطبيعي للفيديو. طيب، يبدو أن هناك صوت انفجار لا يمكن الجزم، يعني ربما هناك العديد من الفرضيات تدعم هذا، ولكن ما نعرفه يعني أنه يبدو أن الطائرة، هذه الصور يفسرها لنا الخبير في شؤون الطيران. ضيفنا كان معنا قبل قليل كابتن سمير معنا من القاهرة. كابتن سمير، أهلا بك معنا. لا أعلم إذا كنت شاهدت هذا الفيديو الجديد الذي يظهر لحظة الانفجار. كنت تتحدث قبل قليل على أنه الرواية الإيرانية ضعيفة و يمكن أن تكون قد تم إسقاطها بصاروخ إيراني. هل هذا الفيديو يمكن من خلاله تأكيد رواية إسقاط الطائرة الأوكرانية؟ هو حضرتك مش واضح قوي، بس هو 100%، لا خلينا نقول 99%، هو في الأغلبية